انسان تبدل حياته لازم خطوه، والخطوة الكبيرة اللي درتها انا c'était هذيك العمليه. شوفوا، انا اصلا l'énergie تاعي كانت مخلطه، j'étais pas sûre من واش راني حابه. كانوا عندي بزاف des projets، بزاف اهداف، بزاف بزاف حاجات كنت مبحره فيهم. et هذاك le moment وين دخلت لغرفة العمليات، وين استنيت الموت، هذيك الدقيقة وين décidيت صح بلي راح نبدل حياتي. تبدلوا فيا بزاف امور، ماشي غير نقص ب 30 كيلو. By the way، نقص 30 كيلو. شوفوا، دخلت l'opération 98 واليوم راني 67. تخيلوا معايا، 30 كيلو ما شاء الله في شهرين. Et vraiment تبدلت même l'énergie تاعي مع هاد le poids. هادوك 30 كيلو كانوا زايدين لي بزاف حاجات سلبية في حياتي، كانوا غاميني، كنت ثقيلة اكثر، كنت vraiment une autre personne. وتاني j'ai décidé بزاف، décidé يا حبيبتي ما راني نتبع حتى ريجيم. انا ما عنديش estomac، يعني راهي عندي l'estomac قد هاك، تسمى ناكل مغرف نشبع، ما كاش ريجيم محدد. Donc ما نقدرش نعطيك un régime نقولوا نبدا نخرط عليك وكاع. انا je mange rien. كما مقبل اذن كليت ربع بوراكه و مغرف تاع شطيطحه، شبعت، ما قدرتش نزيد فوقهم. كان نزيد فوقهم حاجة نرد. الماء ما قدرتش نشربو، يعني شربت نص كاس ماء، تسمى لازم لي كل شوية نزيد نشرب الماء. الماء كل نص ساعة ساعة نقدر نشرب، و après 2 heures من الماكلة باش نقدر نزيد ناكل حاجة واحدة اخرى، زعما un sucré ولا un dessert ولا un truc sucré ولا كش حاجه. شوفي حبيبتي، ركزي معايا مليح. نهار انتيا تعرفي قيمة سواي وديري كلش على جال le bonheur، هذيك الدنيا وما فيها. ماشي كاع لازم الناس تعرف قيمتك ولا واحد يعرف. هاي جات لي اختي اللي تحبوها بزاف، يا قلبي. البنات، دوك شوية راح نشرو حوايج العيد. شوفي حبيبتي، الفتنة اشد من القتل، يقارديوها. شوفي حبيبتي، الفتنة قتل. انا الناس اللي يديروا الفتنة كيما هكذايا، genre رايهم يقارديوها عندهم. ما راح رايك فيا ما راح يزيد فيا، ما راح ينقص. Donc I don't care. رايك انت بالذات ما يهمنيش. غير امناك. ان شاء الله، c'est gentil. هذه قالت لي قولي لهم يدعوا لي نجيب الباك. شوفي حبيبتي، ركزي معايا مليح. اي مشروع مهما كان، ما يهم تكوني قاريه، ما يهم تكوني diplômée، ما يهم حتى حاجه، يهم حاجة واحدة برك، beaucoup et c'est tout. اي مشروع حبيتي ديري compagnie aérienne، شركة طيران، راه حبيتي ديري usine تاع cosmétique. شوفوا، généralement انا ما نحبش نهضر بزاف، و jamais بنادم clashاني ولا هضر عليا وانا répondيت له. Et même هاد la personne مازال ما هضرتش معاها، mais راح نهضر معاها ان شاء الله عن قريب. وماشي غير هي اللي رايت اللي menacاتني بتصاور، كاين بزاف ناس menacاوني بتصاور هاد الايامات، هم يلحقوني يوميا تهديدات. عندي شهر وانا عايشه تحت التهديد. علاش؟ Parce que انا généralement الحياة اللي عايشتها في حياتي الشخصية والحياة اللي انا عايشتها في story ماشي كيف كيف. خبيت عليكم بزاف صوالح، وخبيت عليكم côté تاع شيماء. شيماء هذه ما تعرفوهاش نتوما. Par contre كاين quelques influenceuses و quelques personnes اللي كنت دايرتهم amies proches، كنت ن partager معاهم تصاوري، ma vie réelle، mes voyages، حياتي اللي عايشتها انا réellement، وعلى بالهم بلي انا في حياتي الحقيقية ما نديرش خمار. واش داروا؟ راحوا capturاو هذوك les photos تاوعي اللي كنت دارتهم amies proches، وانا amies proches يا ربي عندي 10 ولا 12 من طفله في ال amies proches. Capturاوهم ولاو يبعثوهم les pages وي menacيوني بهم. قلت لكم كاين clique، هما زوج ومعاهم ستة les pages تاعهم. واش راهم يديروا دوكا؟ هذه الشهر وانا عايشه تحت التهديد، هيهددوا فيا بتصاوري لي انا ما ن partagerهم amies proches. Amies proches كاين فيهم quelques-unes، وانا كي capturer ولا كش عفسه حتلحقني، و automatiquement مادام هما بعثوا لهذوك les pages، هذوك les pages جاو عاودوا لي الهضره. و la même chose بعثوا لهذيك l'influenceuse اللي عايشه في فرنسا تصاوري اللي هذوك بلا خمار كنت دايرتهم amies proches. وانا كامل الناس اللي يعرفوني ويعرفوني في les réseaux، les influenceuses، كاع على بالهم بلي انا ما نديرش خمار، généralement ندير غير فولاره غير في les stories. هذه الغلطة اللي درتها، كان مع الاول لازم نقابلكم ب mon vrai caractère، ما كانش لازم نلعب un rôle اللي هو ماشي تاعي. مايا c'était pas moi. انا شيماء عايشه une autre vie. ونهار العيد حنحط لكم كامل les photos، les vidéos اللي راهم menacيوني بهم، واللي هادوك les vidéos ي représentيو حياتي العادية كيفاش راني عايشتها tout simplement. كاين بزاف فئة من الناس ما راحش تتقبل، وكاين اللي راح يتقبلوا. انا مهما. مهما كانت ردود افعالكم، انا راح نتقبلها، parce que ربي خلق وفرق، وكاين انواع كبيرة من الناس، كاين فئات مختلفة من الناس. كاين اللي راح تفهمني وتساعفني وتوقف معايا، كاين اللي راح تكون contre عليا. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، انا je préfère نخرج انا في story ونوري لكم les photos، les vidéos تاعي، كيفاش راني عايشه حياتي العاديه، وباللي انا ما نديرش خمار hors les réseaux، au lieu اللي تجي وحده minable تموناسيني ولا وحدات des influenceuses عايشين في الجزائر. ما رانيش نهضر على اللي راهي في فرنسا، اللي هي ما عندها علاه. واش داروا؟ خدموا un faux compte باسمي، ما يرجل photo de profil تاعي، كلش، وبعثوا به des menaces وهضره على الناس comme si c'est moi. وعندي كاع الادلة و les preuves، نوريهم لكم نهار العيد باذن الله، ونحن نحكي لكم جزء بسيط من هاد الحكاية اللي راهي صارت لي تاع التهديدات وهاد الصوالح. donc انا راني جاية هنايا نهار العيد باش انا نصارحكم خير من يبارطاجيو هما. donc je préfère انا الاولى باش نحكي لكم حكايتي. je préfère انا نجي نحكي لكم ونصارحكم ونوري لكم كاع كيفاش عايشه حياتي، mes voyages، mes vidéos، mes photos، كاع واش ما فنحط à mes proches حنحطوه لكم نتوما باش تولوا mes proches. حنصارحكم نتوما باللي هاد الفولاره نجي نديرها كي نجي ندير les stories. انا برا les stories ما نديرهاش. هاد الحاجة الوحيدة اللي راهم يمناسيوني بها. à part ça، انا ما ندنا للناس، ما عمري اذيت انسان، ما عمري هدرت في انسان، ما عمري درت البلا ولا المشاكل كاش واحد. mais هاد المرة وين عايشه، imaginez لحقوا بين وين ولاو هاد les deux اللي هدرتكم عليهم، اللي عندهم les pages، لحقوا وين يقولك اعطينا دراهم باش ما نهضروش عليك، باش ما نفضحوكش. واش تفضحوني؟ تفضحوني بلي انا ما نديرش خمار؟ واش عندكم عليا باش تفضحوني انايا؟ donc انايا نصارح mes abonnés ونوري لهم كلش، ومن بعد نشوفوا واش تقدروا تفضحوا نتوما، ونشوفوا شكون اللي حيفضح الاخر. لحقت، تشوفوا، لحقت المرحلة وين مرضت، هبلت، عييت. لحقت المرحلة وين ما وليتش نرقد في الليل. هبلت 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 ب les menaces وهبلت بالتهديدات، وما وليتش قادرة نعيش حياتي à l'aise. المهم، نهار العيد ان شاء الله نحكي لكم كاع التفاصيل، نحط لكم كلش ونصارحكم باذن الله. وهاد الجماعة هادوما اللي راهم دايرين هاد الكليكات عليا، وشوفوا ما خلاوني انايا، اتاكاوني، حبوا يريبوا لي حياتي. داروها لخديجه هاتيس، داروها لاسمي، داروها لريما، داروها لمنى، داروها لهم كاع في les réseaux. بصح كي لحقتوا ليا انا، والله ما نخليكم، والله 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 ورحمة بابا العزيز اللي راهو في القبر، غير انا اللي راح نفونجي لجميع انسانه دنيتو ليها بالقانون، وراح vraiment راح نكون معكم بكل شفافية ونفرغ لكم قلبي. اللي تقبل تقبل، اللهم بارك. اللي راح يتقبلني ويشوفني كيفاش جاية وكيفاش عايشه وشخصيتي الحقيقيه. عييت من ال tournage، عييت وانا عايشه rôle ماشي تاعي، عييت وانا نلعب في الادوار. حبيت نكون معكم انا moi-même، حبيت نتهنى من هاد les menaces وهاد الناس وهاد الحياة اللي راني عايشتها دوكا. عييت عييت، vraiment عييت. donc يا كاين الناس راح تقبلني وتفهمني، واللهم بارك. اللي ما ساعدتهاش، الله غالب، هذه هي شيماء.